كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله. كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. كلمة استغفار اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. إيمان مجمل آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. إيمان مفصل آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله. كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
كلمة استغفار. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت.